أنا يلي قبلت إنه كرامتي تنهان وتنداس، أنا يلي بستاهل. أنت الحضن الوحيد اللي بدفن فيه كل أسراري وأحزاني. أنت الحضن الوحيد اللي بحط عليه راسي لما بكون موجوع. أنت الوحيدة اللي بتعرف وش الحقيقي وضعفي اللي ما حدا شافه. خلص عمار، خلص، أنا ماني أمك، ماني أمك. لسه كل ما مرضت وتعبت وانجرحت بتجي بترتمي بحضني، أنا ماني أمك. أنا المفروض المرة اللي تزوجتها لأنك حبيتها. يا ريتك حبيتها، يا ريتك حبيتها. بيان هي اللي كسبت، أنا خلص استسلمت. خلينا نأجل الموضوع لبكرة الصبح. انت اعصابك تعبانة اليوم؟ لا أنا ماني تعبانة، أنا كنت تعبانة، هلا صرت كثير منيحة. لوين رايحة وتاركتيني؟ طلقني، طلقني، خليني ارجع لبيتي واولادي، يمكن يسامحوني، يمكن لاقي حدا يحبني هنيك. أنا بحبك كثير وراح ترجعي.